هاي ايش قطع شريف. شقات سجل وين؟ ماشي غادي نقدموا في ال basket جديدة ان شاء الله، ان شاء الله ربي يوفقنا، ان شاء الله نمشيو معناتها نزيدوا نقدموا اكثر، نزيدوا نخدموا مازال برشا خدمة. ربحنا صحيح ضد مستير كبيرة mais ما عملنا حتى شيء. ضد انتصارات يعني بعضهم ضد حتى من المستير، يعني انتصارات ضد مهمة يعني حتى bien sûr لازم bien sûr deux victoires مهمين على الاخر، surtout اول ماتش مع ميسي في البلاي اوف. ان شاء الله الحمد لله ربي وفقنا، ماشي في طريق صحيح، ديما نقولها نعاود نقولها، ديما سقطنا في القاع مازال ما عملنا حتى شيء. ان شاء الله ربي معنا، ان شاء الله نكملوا هكا وماشي في طريق صحيح، ربي ان شاء الله ربي ما يخيبناش وربي يوفقنا ان شاء الله. شنو حسيتوا كي غادر يعني الجمهور تاع ال virage؟ Bon توجع ما توجع صحيح، كي تلعب في النادي الافريقي يظل يجيب وراك الجمهور كيما هذا جبل تصدم عليه لغة الكره، فهمت؟ ان شاء الله يكون معنا، ان شاء الله ما نخيبوش، حتى الجمهور كيما ذا يستحق برشا فرحه، ان شاء الله يا ربي نحن نفرحوه ان شاء الله، وان شاء الله ما نخيبوش ان شاء الله. ميرسي. حمود.